استغلال الكرات الثابته، كره ملعوبه على القائم الاول، وجول جول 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 ياسر ابراهيم. ياسر ابراهيم يستغل الكره الثابته في الدقيقه 33 ويفتتح التسجيل اصدقائي في مباراته رقم 155، بيسجل تاسع اهدافه في مختلف البطولات واول اهدافه في دوري النيل، دوري نايل. ياسر ابراهيم على القائم الاول، بص شوف الحكايه، وبص شوف الفنت غمزها وسرقها وحطها على يمين محمد بسام علشان النادي الاهلي اصدقائي يتقدم باول لجوان ويحرر اللقاء من التعادل السلبي في الدقيقه 33. مش قلت لحضراتكم التفاصيل والكرات الثابته كلمه السر دايما في اللقاءات اللي فيها قوه وفيها نديه، وياسر ابراهيم بيقول انا صاحب الهديه وصاحب الفرحه الاولى، وبالاحضان طبعا بالاحضان فرحه اولى لمصلحه النادي الاهلي بالتقدم. ينوب عن الشناوي ويعمل ابعاد، انتشار حلو كالمعتاد من لعيبة سيراميكا. ادي كورة مرة تانية وتسديدة، جول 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 القندوسي، القندوسي صديق الامس ومنافس اليوم في الدقيقة 58، بيستلم كورة ويقدم الحل، علمته الرماية فلما اشتد ساعده رماني، وبالفعل بينجح احمد القندوسي في ترجمة الهيمنة والرغبة الحقيقية في تسجيل أول أهداف سيراميكا كليوباترا في الدقيقة 58. حطها بكفاءة وبمهارة كبيرة جدا جدا، الجزائري بيواصل مسلسل التهديف في دوري نايل ويصل إلى هدفه الخامس هذا الموسم مع سيراميكا كليوباترا، ويقول للدنيا كلها أنا ممشيش، أنا موجود، وبالفعل موجود وبيسجل اول جول لمصلحه سيراميكا علشان سيراميكا كليوباترا يعود باللقاء الى نقطه البدايه. مره تانية الكريم لطاهر، مره تانية هيعمل ايه النادي الاهلي؟ بيبحث عن المساحات والفراغات، مره تانية ديانج، كريم فؤاد ظبط، ودي كوره عرضيه، ودي راسيه حلوه يا ولد يا ولد، يا سلام يا سلام يا سلام يا سلام، ذا ماستر اوف سسبنس محمد مجدي قفشه بيكرر القضيه كمان وكمان في الدقيقه الاولى بلس 90، وفي المباراه رقم 200 يسعد ويشعل الحماس للجماهير الحمراء ويعيد الثقه ويعيد نغمه الانتصارات. ضربه راسيه مفيش اجمل من كده، كوره ولا في الاحلام، كرة بضربة قاضية بعد عرضية حلوة من كريم فؤاد. بص شوف الحلاوة، وبص شوف الطعامة، وبص شوف محمد مجدي قفشة وجمال قفشة في الدقيقة الأولى بلس 90، بيفكرنا بالمارد الأحمر ذا ماستر أوف سسبنس، سيد التشويق كمان وكمان وكمان، حاجاته وعاداته. بيتقدم أصدقائي بتاني الاجوان على سيراميكا كليوباترا، الشجاع العنيد المتحدي اللي بذل